السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الشرح بواسطة الزناتي ذا ديفل اي لموقع مزاجات دوت كوم والموقع الحصري دوت كوم. دلوقتي الفيديو ده لعبة المزرعة السعيدة، وخصوصا لمشكلة الفلوس بتيجي بالسالب. زي ما انتم شايفين انا دلوقتي معايا سالب مليار ونص. فدلوقتي طبعا نفتح اللعبة وبعدين نفتح برنامج تشارلز زي ما انتم شايفين كده. فدلوقتي انا معايا مليار ونص وعاوز اشيله. بنعمل ايه؟ نحط اي حاجه جايه في المستودع من عندنا، وليكن مثلا دبدوب ابيض. الدبدوب دلوقتي لما بيجي بيتباع ب250 دهباية. فدلوقتي نكتب هنا كده 250 في، فدلوقتي 250 في مثلا مليون، 1 2 3 4 5 6، فطلعت 250 مليون. فانا دلوقتي محتاج 1500 150 مليون عشان اشيل 1500 مليون عشان اشيل السالب اللي عندي. فدلوقتي نعمل مثلا كده حساب تاني، 250 في 6 مليون، 1 2 3 4 5 6، فطلعت ب1500 مليون، مليار ونص يعني. فدلوقتي كده هتبقى 8. فالمفروض دلوقتي اكتب 6 مليار. فطبعا اول حاجة احرك اي حاجة من المزرعة عشان البرنامج يقرأ اللعبة. كده البرنامج كده قرأ اللعبة. نتك هنا بريك بوينت، وبعدين ندخل هنا نعمل تم بيعها موافق edit request. طبعا هتفتح لنا الصفحة دي edit request amf q data qty خليها نمبر، واكتب هنا 6 مليون، 1 2 3 4 5 6. نشيل العلامة الحمراء، نتك execute اللي علامة البريك بوينت، ونتك على كلمة execute، نقفل البرنامج ونعمل ريفرش للعبة، تحديث للعبة. فدلوقتي انا كان معايا سالب مليار ونص. اما نشوف هتبقى كام بعد التحديث. اللعبة كده بتفتح. دلوقتي كده السالب راح وبقى معايا 72 مليون. فدي كده احسن طريقة نشوف الحاجة اللي نشوف الحاجة اللي عندنا في المستودع ونشوف هتتباع بكام، ونضربها بالملايين، ونحسب هتجيب لنا كام. طريقة طبعا سهلة زي ما انتم شايفين خالص، وبإذن الله المشكلة تحلنا عند الكل. الشرح بواسطة ذا ديفل اي الزناتي لموقع مزاجات دوت كوم والموقع الحصري دوت كوم. مع السلامة.